وتعالى سخر هذه المخلوقات لخدمة العباد. سبحان الله. الله حش كتاب وشاغم يبسوش حفر دا ورشت وخمش حجة دا أخت حبزاجة وخمش حجة وديتاش. تجد أحيانا ولد صغير يقود هذا البعير الكبير. قدروا رحلة سبيتكم سبيتكم ممخشش ومودي زينة بسوش حر استخدام جيشو. والله لو نتفكر في مخلوقات الله سبحانه وتعالى ازداد الإيمان عندنا. الله حشكم طيغاش آخم بسوش حخم شقكم ديبوش سودش تاتم هاتو خابشو دي إيمان في غخلتو.